السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في درس جديد على القناة ديالي. الان الدرس اللي غادي نديرو اليوم هو متعلق بالدرس السابق، يعني الفيديو السابق. بعد ما درنا مكونات الحاسوب، حاسوب متنقل، حاسوب ثابت. بعد ما درناهم نظريا، دابا غادي نديرهم تطبيقيا. غادي نحاولو نشوفوهم، نشوفوا هاد المكونات هادو في داخل الحاسوب، ونوضحوا كل واحد كيفاش يتربط بالحاسوب، ونوضحوا كذلك بعجاله الادوار اللي فاتنا تحدثنا عليها. كنتمنى باش تستافدوا بزاف من هاد الفيديو. تابعونا وغادي نكملوا ان شاء الله في التطبيق الان. كما تلاحظوا خوتي خواتاتي، هذا هو الحاسوب ديالنا، الحاسوب الثابت هو اللي غادي نشرحوا فيه هذا الدرس ان شاء الله. الحاسوب الثابت تتكون كما قلنا، تتكون من البطاقه الام اللي هي الكارت مير. هذه هي لابواط داليمونطاسيون اللي قلنا غتعطي التغذيه الكهربائيه لجميع مكونات الحاسوب. هذه هي تسمى لو سيستيم دو فونتيلاسيون ولا سيستيم دو ريفريجيسمون تاع الميكرو بروسيسور. هذه هي الفونتيلاتور، هذه هي الرادياتور تاع البروسيسور. الا لاحظنا من الجهه الاخرى كاين هنا نحاسات، كاين شي نحاسات هما اللي كيعطيو يقوموا بتبريد الميكرو بروسيسور. هذه فونتيلاتور باش تجينا التهويه داخل هاد العلبه هذه نتاع الحاسوب. كما كتشوفوا كاين بزاف نتاع لي كومبوزون لي سيركوي الكترونيك صغار. كاين لي كارت غرافيك، كاين هادو هما فين تيتبرونشاو لي كارت، تيتبرونشاو عفوا لي رام. هنا لي بور اي دي يو كيتبرونشاو معاهم لي ديسك دور و لي ليكتور سي دي. هاد البور نتاع لاليمونطاسيون كيجي من علبة التغذية، هو هذا تيكون فيه بزاف نتاع انواع نتاع التوترات. هادو لي بور ساتا كيتبرونشا معاهم كذلك لي ليكتور سي دي و لي ديسك دور. كذلك هناك لي بور بي سي اي، هادو تزادو فيهم لي كارت ديكستونسيون بحال لا كارت غرافيك ديكستونسيون ولا لا كارت ريزو ولا كذلك كارت صون. المهم بعجالة هذا هما ديسك دور، هذا سي ديسك دور. نحاول بإخراج هذا الديسك دور، هو هذا الديسك دور. هذا ديسك دور ساتا كما كتشوفوا، عنده دي كونيكتور ساتا اللي تيتكونيكتا مع هاد لي بور. وهناك كذلك ديسك دور اي دي يو، ها هو كاين في الجهه الاخرى، هو هذا غادي نحاول نخرجوه من بعد. المهم بالنسبه لكارت مير، كما قلنا هي البطاقه اللي كتربط لنا جميع مكونات الحاسوب. يعني لاكارت مير هي البطاقه اللي كتمكنني باش نربط جميع مكونات الحاسوب، لهذا تسمات كارت مير يعني نسبة للأم. غنجيو حنا دابا نجيو مكون تاع الحاسوب ونشرحو كل واحد. قلنا اول حاجه نبداو بلا بواط داليمونطاسيون، هي علبه التغذيه. هاد البواط داليمونطاسيون كتكون على هاد الشكل، تكون ثابته لاصقه في هاد المكان، وتكون عندها بزاف نتاع الرؤوس. هاد الراس، هاد جوج الرؤوس هما اللي كيعطيو التغذيه للحاسوب، هاد الراس هذا وهذا هما تعطيو التغذيه للحاسوب. يعني الكارت مير هما تيتبرونشاو مع الكارت مير. هاد الرؤوس هادو هما اللي كيتبرونشاو مع لي ليكتور، وخصوصا لي ليكتور اللي فيهم النوع تاع اي دي يو. هادو تعطيو التغذيه لي ليكتور بحال ليكتور سي دي، بحال لو ديسك دور. وهاد الرؤوس هادو السوداء هي اللي كتعطي التغذيه لليكتور كذلك اللي فيهم التقنيه نتاع الساتا، بحال لي ديسك دور ساتا اللي شفناهم هنايا في هاد الديسك دور، لي ديسك دور ساتا ولا لي ليكتور سي دي ساتا.
كما تلاحظوا اخواني تحدثنا على لي بورساطا. هذا هما لي باش تنكونيكتيو لي بورساطا لي كابل باش تنكونيكتيوهم تيتكونيكتيو هنا، وجهه من هاد الجهه من جهه الاورديناتور من جهه الكارت مير، والجهه الاخرى كنكونيكتيوها في الديسك دور ولا في الليكتور سي دي ديالنا ساطا. المهم من بعد غادي نشوفو لي بور اي دي يو اللي هما على الشكل التالي. هكا تيكونو لي بور اي دي يو، لي كابل باش نكونيكتيو اي دي يو. هذا كنبرانشيوه في لاكارت مير، الجهه لاكارت مير هكذا، والجهه الاخرى كنديروها في ليكتور سي دي ولا في ديسك دور. هادو هما لي كابل اي دي يو. من بعد اخواني غادي ندوزو لي رام كما قلنا في الفيديو السابق. لي رام هما راندوم اكسس ميموري، هي لا ميموار ديكزيكسيون تاع الاورديناتور. هذه هي لا ميموار اللي كتمكن ليه باش نفتح البرامج. هي لا ميموار ديكزيكسيون دي بروغرام، يعني لي بروغرام اكزيكوتي تيتحلو في لا رام. لا رام البلاصه ديالهم هي هذه كما كتلاحظوا. كناخدو هاك تاب تنورك لا رام وكتدخل بلاصتها. هادو هما بلاصه لي رام. ولي رام الوحده ديالهم كذلك بالجيجا اوكتاي ولا جيجا بايت. وكل ما كانت لا رام كبيره كل ما تيمكن ليا ممكن ليا نفتح بزاف نتاع البرامج في الحاسوب ديالي. الان شتنا لي رام، شتنا لا بواط داليمونطاسيون، شتنا هاد لي بور، عرفنا الاسماء نتاع هاد لي بور كلهم. الان غادي نمروا كذلك شتنا لي ليكتور سي دي اي دي يو، لي ديسك دور اي دي يو، لي ديسك دور ساتا. الان غادي نمروا الميكرو بروسيسور اللي كيخصنا نفتحوه باش نعرفوا المكونات ديالو. وين نفتحو فقط بالطورنيفيس. الميكرو بروسيسور هو اللي تيكون تحت هاد الفونتيلاتور هنايا كما كتشوفوا. غادي نفتحو الميكرو بروسيسور وتيكون حتى هو مربوط بالبطاقه الام اللي هي كارت مير. غادي نلقاوه غالبا ما تيكون عامر بالغبره، لان هذيك الفونتيلاتور بزاف الرادياتور تيهبطوا ليه الغبره بزاف. شحال بروسيسور اذا كان عندنا الحاسوب في المنزل كذلك تيكون مربوط هاد الكابل اللي كاين هنايا هو اللي كيربط لينا. تعطينا الكهرباء، تيدوز لنا الكهرباء لهاد الفونتيلاتور كما كتشوفوا الرادياتور ديالو كي دايره. هادو هما النحاسات اللي كيدوزو البرد. هادي هي الرادياتور ديالو، هادي هي الفونتيلاتور، وهذا هو التحت ديالو. هذا الان بعد ما فتحنا فقط فتحنا الرادياتور والفونتيلاتور تاعو. هاد النوع من البروسيسور تنوركو على هذا، تتحلو هاد الفران هذا وكنحلو مازال هاد الباب وكناخدو البروسيسور. كما كتلاحظوا هذا هو البروسيسور. شفنا هاد النوع في الشرح نتاع الفيديو السابق. هذا هو البروسيسور وهذا هو المكان ديالو اللي كيتوضع فيه. شتي كما قلنا هذوك السنينات نتاع اللي تيكونوا مالياج تاع الذهب ها هما، لانهم علاش يكونوا مالياج الذهب؟ لانهم اسرع موصليه. والبروسيسور تيبغي كما كنلاحظوا كاين بزاف نتاع الغبره، لان هذيك الفونتيلاتور الرادياتور كيحطوا غبره البروسيسور. هذا هو المشكل اللي كيخلي البروسيسور بعض المرات تيكون ثقيل الاورديناتور في العمليات ديالو. بالاحسن اننا ننظفوا هذا المكان هذا. هذا هو البروسيسور. بعد ما شفنا هاد المكونات كاملة، كارت جرافيك ها هي، هادو لي كوندونساتور
كوندونساتور اللي تعطيو كل مكون تاع الحاسوب تعطيوه واحد تعطيوه واحد التوتر ديالو. كوندونساتور هو المكتف باللغة العربية. الآن بعد ما شفنا المكونات نتاع هاد الحاسوب والمكونات اللي كتربط بكارت مير، غادي نحاولو نجمعو كاع المكونات في ظرف قياسي ان شاء الله. مخصوش يكون فيه شي حاجه اللي تعرفوا العمل ديالو، يعني خصنا نطفوه مزيان يبقى فيه لا غبره لا والو، لان هذا كما قلنا في الفيديو السابق هذا هو العقل نتاع الحاسوب، والوحده تاعو بالجيجا هرتز. جيجا هرتز كيتوضح هكا، كنسدو على الباب ديالو. نرجعو هذيك الرادياتور، نرجعو على المكان ديالها. نرجعو المكان ديالها بسرعة. الآن غادي نوضعو الرام في المكان ديالهم كذلك. الرام غادي نحاولو نوضعوهم في المكان ديالهم مع أخذ الاعتبار بهاد الحفرة كما كنت قلت في واحد الفيديو سابق. طب نرجعو الرام الأماكن ديالها. بعد ما رجعنا لرام غادي نحاولو رجعنا لرام غادي ناخدو التغذية الكهربائية لتحت. نربطو اولا هاد بالتغذية الكهربائية هكذا، ها هو. ما نساوش الفونتيلاتور تاع الميكرو بروسيسور قبل نركبو الفونتيلاتور تاع الميكرو بروسيسور هي اولا، لان ضروري، لان الا سخن عندي البروسيسور مبقاش يديماري ليا البيسي، غادي يولي يديماري ويديماري ويسكت، غادي يولي الحاسوب ديالي كيديماري غير تطلع حرارة كبيرة فيه ويطفى بوحدو. غنديرو الاول وغنديرو الثاني، ها هو الثاني تيكون هاد الجهة، نبرونشوه هنا. تيبقاو ليا هادو اللي كنربط بهم المكونات الاخرى نتاع الحاسوب. كما كتلاحظوا خوتي بلي شحال الناس كتسائل الساعه كيفاش نفصلوا حاسوب على الكهرباء وكتبقى الساعه محققه فيه. كاينه واحد الحجره واحد الحجره هنايا، واحد لابيل كتسمى لابيل سيموس. هاد لابيل هي اللي كتحافظ ليا على كونفيغوراسيون تاع البيوس، حيت تنطفي الحاسوب ديالي، يعني تنطفي الحاسوب ديالي تنفصلو على الكهرباء كيفاش تبقى الساعه، كيفاش يبقاو دوك الكونفيغوراسيون تاع البيوس لي ميم. هو هاد لابيل سيموس هي المسؤوله اللي كتحافظ ليا على هادوك الاعدادات، تتحافظ ليا عليهم دائما. ولا هاد لابيل سيموس يعني ضعفت تيولي من بعد المظاهر ديالها ان الحاسوب ما باقيش تشعلو، ما باقيش كيعطيك الساعه مضبوطه، ولا كيعطي دي بيب واحد لي بيب في الديماراج تيعلمك بلي لابيل سيموس تيشارجات خصك تعاود تبدلها. هادوك تيتسموا لي ميساج ديغور. نكملو الحاسوب ديالنا. حنا قلنا الديسك دير هو هذا، غادي نربطوه اولا هو ديسك دير ساتا، غادي نربطوه بالتغذيه ديالو اللي خارجه من بواط داليمونطاسيون اللي هي ساتا، هي كالتالي. نربطوه معها كذا. عاد غادي نربطوه بالكابل ديالو كما قلنا كالتالي. كابل
ساتا واحد غادي نعملوه حيت هما فيهم ارقام. كاين هنا ساتا زيرو، كاين ساتا جوج، كاين ساتا واحد، كاين ساتا ثلاثة. غادي نحاولو نربطوه مع ساتا زيرو باش يكون هو البور الاول، ونربطو التشكيل ديالنا كذلك. بالنسبه لهاد لي كابل هذا وهذا هما اللي مربوطين هنا بالواجهه تاع الحاسوب. الا كان فيها شي كان فيها لي بور يو اس بي ولا البوطون تاع الاشعاع تاع الشعيل والطفي. الان غادي نربطو ليكتور سي دي اللي هو هذا، غادي نربطوه بالبور اي دي التالي. ها هو غادي ناخدو هاد لاناب وغادي نربطوها ليكتور سي دي، وغنربطوها كذلك هنايا بالبور اي دي في المكان المخصص لها في الكارت مير. عاد غادي ناخدو التغذية اللي هي من لابوط داليمونطاسيون. هادو هما التغذية نتاع لي بور اي دي نتاع لي بيريفيريك اي دي يو، وغادي نربطوها هنايا ليكتور سي دي. تحتاجو 12 فولت كما قلنا. الان ركبنا كاع لي كومبوزون تاع الحاسوب ديالنا، ما بقى لينا الا نديرو واحد النظرة سريعة على هاد المكونات، واش كل حاجة بلاصتها. كنظن بلي كل حاجة تبقى بلاصتها مزيان. بالنسبة للحاسوب من الجهة الاخرى اي من الجهة الخلفية كنلاحظوا بلي هذه هي لابواط داليمونطاسيون، وهنا تنعطيوها تنزودوها بالتوتر تاع 220 فولت. هاد لي بور كلهم مربوطين، المصنع ربطهم لينا في لاكارت مير، يعني دارهم بار ديفو في لاكارت مير. هذا هو البور بي سي اي. هاد لي بور بي سي اي تنربطو فيهم كلافي ولا سوري، يعني النوع اللي كان ديك الساعه قبل ما يكون يو اس بي لي كلافي سوري يو اس بي كانوا هاد لي بور عفوا ماشي بي سي بي اس 2. لي بور بي اس 2 هما اللي كانوا كيربطوا لنا التكنولوجيا اللي كانت شحال هادي كيربطوا لنا الكلافي ولا سوري. هذا ان بور سيري كنا تنربطو به هو وهذا. هاد جوج لي بور هذا بور سيري وهذا بور باراليل كنا كنربطو بهم لي زامبريمونط القدام وكاينين بعض لي بيريفيريك اللي ما بقاوش الان تيطبطوا بهاد لي تكنولوجي. الاغلبيه نتاع لي بيريفيريك اللي ما لا نقول كل بيريفيريك ولاو تيطبطوا بلي بور يو اس بي. هذا بور فيجيا اللي كنربطو به الشاشه نتاع الحاسوب، وهادو لي بور يو اس بي هما اللي كنربطو بهم جميع الاجهزه اللي كتطلب يو اس بي. هذا لاكارت الصون فيه اوديو انبوت اوديو اوتبوت وفيه المايك، يعني كندخلوا منهم الصوت ولا نخرجوا منهم الصوت ولا المايك. بالنسبه لهاد البور هذا هو البور تاع الكارت ريزو ايثرنت. هذه الكارت ريزو ايثرنت اللي كنربطوا بها الحاسوب بالشبكه ديالنا عبر الكابل. المهم هاد لي بور كامل هم اللي كنشوفوا في هاد الجهه هما دارهم من المصنع في لاكارت مير، يعني لاصقين مع الكارت مير. الا احتاجيت شي حاجه عندها بيرفورمانس اكبر، مثلا كارت جرافيك اكثر، تنبرونشيها في لي بور بي سي اللي فايت شرحت لكم، وكنخرجوا لهم الواجهه ديالهم من هنا من هاد الاماكن الفارغه. وهكذا خواتاتي كنكونوا شرحنا بعجاله المكونات نتاع الحاسوب تطبيقيا، يعني شفناهم في الحاسوب ديالنا، شفنا كل مكون كيفاش يطبقوا في الحاسوب. وهذا هو حاسوب ثابت لانهم نفس البرانسيب
نفس البرانسيب اللي كاين في الحاسوب الثابت كاين في الحاسوب المتنقل. ما عدا ان الحاسوب المتنقل صغروا فيه هذوك المكونات. يعني الا لقينا ديسك دور كبير في الحاسوب الثابت غادي نلقاوه صغير في الحاسوب المتنقل. وكذلك لي رام وكاع المكونات كلهم عندهم نفس البرانسيب، نفس الميثود باش يتكونيكتاو مع لاكارت مير. كنتمنى باش تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وباش تكونوا زكيتوا هذيك المعرفه اللي خديناها نظريه في الفيديو السابق وشفتوها تطبيقيه. وكنتمنى باش تساندوا هذه القناه، تساندوني باش نعطيكم دروس جديده. لان اصعب حاجه ممكن ياخذها الانسان هو ياخذ حاجه مفيده. لان الافاده كتسوى بزاف. وكنتمنى باش تساندوني باش نعطي فيديوهات جديده ونعطي معلومات كثيره. حنا في البدايه ان شاء الله، والقادم غادي يكون ان شاء الله اجمل، وغادي يكون كلشي مزيان، وغادي يستافد الناس بطبيعه الحال. وغادي نحط مواضيع مره غادي نحاول نهرب شويه على هاد الروتين تاع البدايه. نحاول نحط شي مواضيع اللي تفيد عاوتاني شويه الناس اللي افونسي واحد شويه. وكنتمنى تنعاود نتاكد عليها، ساندو هاد القناه لان غادي تستافدوا منها وغادي تاخذوا منها بزاف نتاع المعلومات. ونهاركم مبروك، وكنتمنى لكم حياة سعيدة. الى اللقاء. لا تنساوش الجرس، ابوني.